ياه يا المقلوعه ياه، حرزي غيبها لك، راه خادعك مع صاحبتك. انا شفتهم بعيني اللي ياكلهم الدود. لا كذبتيني سقسي المخرج. يا اريج اختي، انا اختك، انا اخوك، حبوك نودي ليا نتفرج. connexion كملت لي وال vide راه كاري عندي بالباي. انت كاع عمرك تحرمني من مسلسلاتي يا كيتي، انا الكون ما يخدعهاش. حمبوك بالعربية و please ب l'anglais وبيترجاك بالمسلسلات التركيه. ايه هذه الخضرة وما كي داير كي البندايه تاع الجزائر، راني نايضه ومخليتها لك. هاديها باسي لصاحبك، مالك حساد انت؟ انا حضرة السلطانة هيام أميرة العالم. بسم الله الرحمن الرحيم، اضربك جن امرم. شو قاعد تسوي هون؟ بدي اياك تمشي تجيب لي الاخبار من عند ناهي الدوران. راكي من نيتك عند عقايبي بيت رديني زفاف، نعلي الشيطان راني نقول لك. حراس خذوا على الزنزانة هلا. بنت عمي شدنا الغوال. اللي ما يسمع كلمة هيام هيك يصير فيه. صاي سمحي لي سلطانه، غادي نجيب لك la sauce تاع ناهي دوران وابراهيم باشا خليه عليا. سنبل سنبل. روحي نهضر معاه فاني سنبل، انا بوثبع عليا زوج خلفه بس ماني حامل. ايه ديري حسابك. ما تتكلم مع السلطانة هيك. سمحي، على بالي بنتي بنت خالي وعزك بزاف، je suis là طويلة اللي تخصك راني هنا. بدي دجاج محشي بالرز. دجاج محشي، روح يا نعرف نطيب شو، نعرف نطيب فريطه ولا بالبيض ولا خبز بالفرماج. بدي اياك تسيق القصر. ايها وصلنا للمسقي، سياقة حميط السياق عند العقايب تسنينا يذهب وياي. هاي اللي قسم لك روحي ما خرجتنيش. أنا السلطانة هيام مثال الكنة الجزائرية اللي تفركت الديار. أنا حالفة باليمين السلطان سليمان ما تديها عليا حتى مرة، يا نديها أنا يا تديها للقبرة. سنبل. يقولون ليلى عذبتك بحبها، ألا حبذا ذاك الحبيب المعذب. الآن نحن قوم نوئد البنات. اخويا وليت قاعد تقول لي ما يتسمعش. انت لعبتيها لي مسلسل تاع حريم سلطان وانا وليت لك تاع الجاهلية وغادي نوعدك. محمد.